غادي يقول الجمهور ديالي وديال الناس والجمهور الجزائري والعربي كاع وكاع الامة الاسلامية. ان شاء الله يا ربي هذا رمضان يجي احسن ان شاء الله من اللي فاتوا، ولا على الاقل يكون كيف كيف، ما يكونش ناقص ان شاء الله. وش غادي يقول لك، ان شاء الله كل واحد في قلبه حاجة مليحة مزيانه مليحة، ربي يوفقها لها ان شاء الله ويعطيها على حسب نيتنا ان شاء الله. ان شاء الله.